لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Assalamu alaikum. My name is Hassan. I am from the Smart School Tipu Road campus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. آمنت بالله صدق الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.